صباحو للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. بحياتك سمعت تليفون 24 جيجا RAM 256 جيجا بهيدا السعر؟ هلا حتسمعه. هيدا التليفون اسمه Tiger 12. هيدا التليفون كفالي لمدة سنة و3 اشهر على الشاشة، 3 الوان، gray، purple و blue. هيدا التليفون بيجي 6.78 شاشته، 5000 بطاريته، 33 واط. بس هلا حفهمك شو معناه 33 واط بجديد. كاميرته 13 ميجا بكسل الامامية و64 الخلفية. هيدا التليفون بيجي معه charge 33 واط، Type C to Type C، و24 جيجا RAM و256 جيجا، وكفالة 3 اشهر على الشاشة، وكفالة سنة على كل شيء. هيدا التليفون اسمه Tiger، وبتعرفوا ال Tiger قد ايه قوي وقد ايه سعره. ring light تشتغل على ال power bank وإلها stand، ساعة ال itel ال original، ال cap، النواصة، ال earphone ال original ال Tecno. بنحب نجمع الشركات مع بعضها. ال protection الازاز مشان ما تتعذب وتقول ما لقيت له protection. مع هيدا التليفون بس ب 180 دولار. انتبه للسعر، ب 180 دولار. هلا صار فيني اقول لك كل عام وانتم بخير وتصبحوا على خير للنايمين.